عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا خوتي toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم أثاث ثقة toujours كاين جديد. وخوتي اليوم جينا proposer لكم les tables basses اللي عندنا. خوتنا عندنا les tables basses بزاف شابين، وأثاث ثقة toujours تجيب لكم القوة جديد خوتنا ولا أروع كما نقولوا حنايا. تفضلوا معنا خوتنا proposer لكم les tables basses اللي عندنا. Bon خوتي كاين هاد la table مخدومة 45 كما راكم تشوفوا فيها، bien finie ما شاء الله، c'est de hêtre في ال hêtre خوتي. Les pieds تاعها sifflés، مخدومة design بزاف شباب، قاعدة زجاجيه، السعر تاعها 33 3 ملايين و300. زيدوا تفضلوا معنا خوتي. كاين table basse simple bon فيها double bas بزاف شابه، الزجاجة تاعها fumée كيما وعدناكم. اثاث ثقة خوتنا كاين غير جديد، تواسي 3 ملايين و200. زيدوا تفضلوا معنا، جبنا لكم table basse ولا اروع خوتنا، تواسي 32 في ال hêtre، اسمها بابور، يعني بزاف شابه. زيدوا تفضلوا معنا خوتي. كاين هاد la table كيما عندناكم خوتي، هاد la table عندنا فيها ال carré، عندنا فيها صغيرة تاعها بزاف شابه خوتنا، double bas كيف كيف من تحتها، عايدة زجاجيه fumée، تواسي 27 2 ملايين و700. خوتي زيدوا تفضلوا معنا نوريكم deuxième modèle تاع البابور. Deuxième modèle تاع البابور هذه واعرة بزاف في الشباب، شابه شابه وسيدي على كل حال في ال hêtre خاوتنا، يعني bien fini ما شاء الله. كما وعدناكم هاد اثاث ثقة toujours كاين جديد، تواسي 3 ملايين و200. زين proposer خاوتي هاد la table الشابة بزاف خاوتنا اللي فيها ثلاثة، يعني دايرين بها ثلاثة هيك في ال rond ما شاء الله، بها بولاده خاوتي، السعر تاعها 3 ملايين و200. زيدوا تفضلوا معايا خاوتي proposer لكم les tables gigognes. عندنا هذا الموديل كبيرة ما شاء الله خاوتنا، اللي حب زعما تمشي مع table basse هذيك عندنا الموديل تاعها ماشي مشكل، فيها ثلاثة خاوتي table gigogne تواسي 2 ملايين و400 راهي promotion خاوتنا. زيد proposer لكم هذه اللي صغيرة عليها بزاف شابه، nouveau modèle، يعني ستاليها كيما تحب، ستاليها هكذا ستاليها هكذا خاوتنا، يعني شابه بزاف bien finie في ال hêtre. كيما عندناكم عند اثاث ثقة toujours كاين جديد خاوتي، تواسي 22 22 2 ملايين و200. عندك هاد la table gigogne بزاف شابه، قاعدة زجاجيه، c'est de hêtre، مخدومة في الفليك، فيها ثلاثة خاوتنا، تواسي 2 ملايين و200. عندك argenterie خاوتنا بزاف شابه في ال hêtre، ترفد لداخل، فيها trois étagères، le haut تاعها بزاف شباب، sculpture تاعها في شباب خاوتنا. كيما وعدناكم prix تاعها تواسي 4 ملايين و200. ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. نزيد ن proposer لكم خاوتي les porte-manteaux هادو عندنا فيهم les couleurs، فيه blanc، فيه marron clair، وفيه marron foncé، يواسي 450. عندك هذا porte-manteau في ال hêtre خاوتنا يواسي مليون، بزاف شباب خاوتنا، يعني حاجة صحة في ال hêtre. ويعطيكم صحة وبارك الله فيكم وصحة عيدكم وعيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. ما تنساوش les j'aime les commentaires، abonnez ونا في اليوتيوب خاوتنا و partagez ال maximum بمناسبة عيد الاضحى خاوتنا. ان شاء الله نعيدوا بصحة والهنا، وكما يقول لك ان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا يا خاوتنا، ويعطيكم صحة والسلام عليكم.